السلام عليكم شباب. ان شاء الله اليوم عندنا الطابلو هذا ان شاء الله اللي غادي نجمعوه دابا هو هذا. déjà دوزنا l'installation ديال التلفازه، وهنايا كذلك طلعنا l'installation الفوق، صايبنا l'entrée. هنايا في ستة ديال البواطات، ثلاثة ديال الصاله وثلاثة ديال ال hall. حفرنا لهم طرونشيات، طلعناهم فوق. ال plafond مازال يتعاود، ال plafond كامل يتعاود، ال plafond كلشي يتعاودو. درنا ال rideau électrique ديالنا، راه هو هي خارج تي في الشرجم. دوزنا الديبارات ديالنا، نتسناو ان شاء الله مازال يتحيد القبص، كلها يتحيد. ريتا ما يجي القباص باش يعاود القبص هنايا، وساعة نخدمو نكملو ال tuyau الفوق في ال plafond. ودرنا les prises réserve، هادوك هبطنا من تحت حيت جاو حاضرين، مبغيناش نضيعو الخيط، هبطنا من تحت ندير فيهم sorte-fil. وهادو هما اللي غيخدموا ان شاء الله، يكونوا اصليين، فيهم des prises réserve. خلاص، هنا ال va-et-vient اللي في اليمين، ال va-et-vient ديال ال hall، وهنا ال va-et-vient ديال ال couloir، فيهم ثلاثة ديال les spots راه متقوبين ناضيين، هما les spots متقوبين ثلاثة ديال les spots. هنا نفس العملية عاوتاني، جوج ديال السوارت، va-et-vient va-et-vient. وديما التقيب ديال les spots ديما نضرب لوطرا باش يكون ال spot مقاد، حاول تتفادى المترو. كذلك هنا ثلاثة ديال les spots. voilà ديال الخدمة شحال كاينه. الطابلو اللي هو principe ان شاء الله اليوم ان شاء الله نقيو دابا التيوات كاملين، نقيوهم من الجدر ديالهم، نقيو الطابلو من هاد السيمه هادي، ونبداو التركاب في les fusibles ديالنا. اذا الشباب، اول مرحلة تنديروها في الجميع ديال الطابلو هي نجمعو النواتر، les neutres ولا les câbles الازرق. تنبرونشيو بعدا كاينه les sources ديالنا او التغذيه، phase neutre في بلايصهم. هنا خصو يكون bon serrage مزيان، سيرو الكابل مزيان. تنجيو تنجمعو النواتر ديالنا، انا جمعتهم بهاد الطريقة هادي حيت ما عنديش بزاف نيت كثيرين. نتوما بامكانكم الا كانوا كثار تقدروا ديروا واحد l'appareil هنا، répartiteur هنايا، ولا تجمعوهم بسكوتش تخبيهم لداخل بهاد الطريقة هادي. mise à la terre، درنا ليه سكوتش هنايا حيت عندي غير خيط واحد ديال la terre، حيت الكوزينة عندها طابلو ديالها بوحدو. درنا هذا هنا، رجعو les caches، تنخلي واحد جوج، خليت جوج زيت، واحد خاص بال sonnette، واحد réserve، يعني en cas كان شي branchement بلا ما يحل النوادر لي هادو، غيلقى خيط réserve هنا يجرو ويبرونشي فيهم. les phases هما هادو، نصيريهم وندخلهم les fusibles ونصايبو الديبارات ديالهم وندخلهم disjoncteur ونطلقو الضو ان شاء الله. شباب، من بعد ما لصقنا les fusibles ديالنا، سيرنا les câbles، دوزناهم كاملين، درنا branchement ديالنا في ال disjoncteur. ناقصني واحد ال fusible هنايا، خليت ليه بلاصتو، ها هو لا راه خارج من هنايا النحاسه، هذا يدخل ال fusible. عندنا واحد ال branchement provisoire حتى ان شاء الله يدوز الكباس، نقطع هادشي نحيدو كامل، وهاد الرواتر نبقى عندي مازال ما ندير بيهم، حيت اصلا déjà عندي الرواتر في الساروت اللي في الدخلة، اذا ما نستعملهمش. finition ان شاء الله ديال الطابلو راه هو هذا. نتمنى ان يكون عجبكم، والله يسخر الامور. واهم حاجة هو ال serrage في les fusibles. البلاصة هذه هنا ال départ ديال ال réseau ولا ال départ ديال التليفون طيحنا هنايا، ومن هنا طلعنا التلفازه لا تكون في هاد الجهة هادي، في هاد la terrasse هذا. درنا التلفازه، درنا جوج ديال les prises. جينا لل départ ثاني اللي هو ال départ، درنا واحد petit tableau هنا ديال ال douze، غيكون فيه واحد l'interrupteur différentiel ولا disjoncteur différentiel par fusible les fusibles ديالها، وخلاص ما يكون prise باش يشعل ليا الروتور. هي branchement ديال ال chauffe-eau، هي واحد البوله راه هي ال tuyau ديالها خارج من تما، وكلشي نازل عندي هنايا. هاد ال départ طايح عندي هنايا. اذا هنا l'interphone، وهنا l'éclairage، وهنا ال tuyau. غادي نديرو va-et-vient من هنا لهنايا باش اللي بغى يجلس في هاد la terrasse هذا يطفي البوله، مابقاش يرجع حتى لحدا الباب. va-et-vient هنايا وال départ هنايا، واحد الساروت درناه هنايا، طلعناه الفوق، حفرناه، طلعناه، خرجناه في هاد البلاصة هادي. حنا غادي ندير تما واحد ال projecteur. من بعد هاد ال plafond كامل هنا يدار فيه l'habillage، كله يتغلف كامل ب l'habillage. ديك الساعة ندير فيه les panels. المهم هادي branchement، غير طلعنا حنا التيوات ديالنا وصلنا من فوق. هاد ال tuyau départ ديال ال tuyau هو هذا، وهنا les prises. اذا prise ديال la machine، طلعنا ال tuyau ديال مع الطابلو قريب، طلعنا ال départ direct. هذا ديال الثلاجة ديال ال micro-ondes، هبطنا لهم tuyau خاص بهم. وال départ الثالث اللي في التيوات ماشي في ال câblage، التيوات دوزناه خدمنا به هاد النص هذا من هنا. هنا كاين جوج les prises ديال les travaux، جوج ديال les prises ديال les travaux، جوج ديال les prises ديال les travaux. عندي هنا la hotte، وعندي هنا ال briquet داير la plaque de cuisson، وعندي هنا prise ديال la machine. هذا غير tuyau. اما في ال départ غادي نقسمو هادشي كامل، غنقسموه. غادي نشعل هنا في هاد، ندير départ ديال الضو في هاد la partie مع هذا مع هذا، و la hotte مع ال briquet مع هذا réserve، وال départ تنعطيو هاد الثلاثة ديال البريزات. Voilà ديال الخدمة ان شاء الله. دابا ان شاء الله نسدو هادشي هذا ونشطبو هاد الروينه هادي كاملة ونمشيو نرتاحو. اذا العجينة هي خلطناها باش نبداو السده ان شاء الله. الحلال صعيب الخوت، الحلال صعيب ولكن زوين. اللهم يسير. تبارك الله عليكم.